بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. أهلا بكم أخواتي. إن شاء الله اليوم غادي نكملوا الدروس ديالنا في الخياطة العصرية البلدية. إن شاء الله اليوم غادي نديروا لا ديكوب غاكلون. لا ديكوب غاكلون كتجي في جلالب، كتجي في قفيطنات، كتجي في الرومي اوسي. سي اون تري بيل ديكوب وكتجي جميله بزاف. وفي لا مانش نقدروا نزوقوها، نقدروا نديروا فيها طاس الفاسين، نديروا فيها طاس رباطي، نديروا فيها تنباس. المهم كل واحد حسب الشهوه ديالو واللي باغي يدير ان شاء الله الرحمن الرحيم. اذا اول حاجه ما كنديروا كناخذ ديما لا باز ديال لو دو، لا باز ديال لو دوفون. انا بالنسبه لي كنخدم ديما سور لا طاي 42. دونك اش كندير؟ اول حاجه كنقبط لي باز وكنمشي لو مانش، كنمشي لا مانشور ديالو، لا مانشور ديالي لو دوسو دو لا مانشور، لو دوسو ها هو جيسبر يكون كيبان لكم لو دوسو دو لا مانشور. وكنقبط لو دو مع لو دوفون في نيسان دو تال مانيير بحيث ان يجيني لو ميليو دو باراليل او ميليو دوفون، متوازي. وسط ديال الظهر يجيني متوازي مع وسط القدام. غادي نقبض في نيسا لتحت ديال لا مانشور، ونقبض في نيسا الفوق مع لي زيبول في نيسا الفوق، باش كيجيني نفس الخط لو ميليو دو مع لو ميليو دوفون كيجيو باراليل. من بعد اش كنعمل؟ دونك ها هي انا قبضت هنا بالكنيسه، ها هي هنا مقبوطه. هذه لو مانش، هذه تحت لو مانشور ديال لو دوفون، هذا ديال لو دو، هذه لو مانشور تقويره ديال الظهر، هذه تقويره ديال القدام. وكيمشي الراس ديال الكتف كذلك كيجي لو ميليو، هذا لو ميليو دو باراليل لو ميليو دوفون. وعاد كنعاود نلاقي الكتاف، الراس ديال الكتاف من هنا، هذا ديال لو دو ديال لو دوفون، كنلاقيهم بواحد اون لين دوات، اون لين هكذا كنلاقيهم. ومن بعد كناخذ لو ميليو ديال هاد لا لين، وسط ديال هاد لا لين نقولوا هذا لو بوين. انا نحسب هذا لو بوين ا اللي نفريت، وهذا لو بوين بي. لو بوين ا جا في لو دو، لو بوين بي جا في لو دوفون. وكناخذ الوسط ديال هاد الخط هذا جديد، عندي 4 سنتيم، غنقسمو على جوج، تعطينا جوج. وهادي نهود بهاد النقطه هادي حتى لهنا، حتى لو مانشور ديالي، ونعبر شحال فيها. هادشي كلشي بوغ شيرشي واحد لو بوين انا نصوركم دابا ان شاء الله. دونك غادي نهبط هذا هكذا، غادي نهبط، غادي نسمي هذا ما بين ا و بي غنسميه لو بوين سي، وهنا غادي نسميه تحت لو مانشور لو بوين دي. ومن بعد اش كندير؟ كناخذ واحد لو بوين سكون ابل لو بوين او، غندير لو بوين او قايله لكم هنا، لو بوين او سوجي ايغال 5 دوزيام ديال سي دي. لو بوين او 5 على 12 لا ديستانس المسافه ديال سي دي. غنحسب لا ديستانس دو سي دي، جبرت فيها هنا نحسب السي دي، هنا جبرت فيها 16. دونك غادي ناخذ او ايغال 16 فوا 5 ديفيزي بار 12، غتعطيني نقول واحد 6.6. دونك 6.6 غادي نكتب دي او دي، غادي نطلع ب 6.6 دي او هي دو بوين او ديالي. دي او تساوي 6.6، دي او تساوي 6.6. غناخذ لو بوين او ديالي وغادي جو تراسي واحد لا لين نمشي متوازيه باش نمشي لو مانشور من لو بوين او، غنمشي لو مانشور ديال لو دو هكذا ترانسفيرسالمون، نمشي لو مانشور ديال لو دوفون، نمشي للتقويره ديال القدام والتقويره ديال الظهر. غادي نلقيت هنا ان بوين الفا في المثال، لو بوين بيتا. هاد لو بوين اللي عندي هنا مو سكون ابل اللي كنعطيهم لي بوين دو شارنيير. سيتادير شنو هما لي بوين دو شارنيير؟ لي بوين دو شارنيير هما منين هادي دوز الغاكلون ديالي، ملي نبغي ندير غاكلون لابد ندوز مع هاد لي بوين الفا في لو دو، لو بوين بيتا في لو دوفون. دابا شنو دابا باقي ما درت لارجيسمون، خديت الباز دو ماركان كيفنا هما، خديت لا باز 42 كيفنا هي. دابا غادي نحل لو دو، جي سيباري لو دو اي سيباري لو دوفون، غادي نحلهم كل واحد يبقى بوحديتهم. وغادي نمشي ندير لي لارجيسمون اللي كندير عاديه في اي قفطان بغيت. الوغ بالنسبه للطاي 42 لي لارجيسمون ديالي غادي ندير مثلا
حنا كنديرو 26 غندير 26 مثلا في لو طور دو بواترين وناخد واحد 24 في لو طور دو تاي. انا بالنسبه لهاد لا باز درت غير لو طور دو بواترين طور دو تاي ما درتش لي غروندونج لان اليوم الدرس ديالنا لو راكلون كنعتمد سورتو على الفوقاني ديالي. اللي بغيتو نتوما تفصلوا شي حاجه هذا على تاخذوا لا باز بيان سور كامله. دونك انا غادي نمشي ندير لو دوفون بوحدو. غندير دابا ليلارجيسمون ديال لو دوفون هو هذا بوحديتو هو هذا. دونك ها لو بوين بيتا اللي عندي باش يبان لكم. ها لو بوين بيتا غادي نقيدو واحد اللون باش يبان لكم. ناخذ لو بوين مثلا ها لو بوين بيتا. هذا البوين بيتا منو غادي يدوز هو هذا البوين بيتا منو باش يدوز لو راكلون ديالي. ولكن قبل ما ندير هاد الكوب راكلون ديالي خصني ندير ليلارجيسمون. دونك ليلارجيسمون ديالي بحال قلت لكم قبيله غندير لو طور دو بواترين هو هذا غندير فيه 26 سنتيم. دونك لو طور دو بواترين ديما كيمشي من وسط القدام وكنبقى حتى من هنا كندوز على لامونشور حتى كنوصل 26 سنتيم. الوغ غنمشي هكذا نقدر ندير حتى اكثر بوتر من 27 باسكو ستا راكلون. الوغ غادي نديرو 27 سنتيم لحد لو بوين ديالي. دونك عندي هنا 27 سنتيم غادي نهبط 3 سنتيم من هنا بحال الجلابه نهبطو ب 3 سنتيم ولحد لو بوين ديالي. ها هي هذا لو بوين ديالي هو هذا. فوالا دابا كاسكو جو فيغ دابا جو في تراسي لو راكلون ديالي من هنا. غنتراسي لو راكلون من هنا لونكولور دوفون حتى ندير بعدا ليلارجيسمون نكملو بعد جو في تراسي لو راكلون ديالي. دونك درت ليلارجيسمون طور دو بواترين. دابا غادي نمشي ليبول. بالنسبه ليبول بحال كنديرو ديما كنطلعو ب 1 سنتيم 1 سنتيم كنطلعو بها من راس الكتف هو هذا. غنطلع ب 1 سنتيم وهذا وغادي نقاد الكتف. غادي نصوب الكتف ديالي جديد هو هذا. الوغ بالنسبه للكتف نفرضو غادي نديرو حنا فيه واحد 12 سنتيم. الوغ بالنسبه لونكولور حسب لو موديل كيفاش عامل. بون انا نفرضو عندي اون لونكولور كبيره شويه غادي ندخلو هنا. الوغ بالنسبه للجلابه كندخلو لونكولور كندخلو 1 سنتيم. ولكن بالنسبه لنقولو قفطان غندخلو بواحد نقولو 2 اي دمي او 2 نديرو 2 ندخلو 2 سنتيم هنا. هنا بالنسبه لونكولور دوفون غادي نهبطو بها شي شويه باش ما يجيش القفطان مزير هنا من لونكولور. نهبطو مثلا واحد 4 سنتيم 4 سنتيم هبط من هنا ودخلت هنا بجوج. دونك هنا 2 سو رونطري دو 2 سنتيم وهنا في لونكولور نقلبها لكم هنا هبط 4 ديال سنتيم. جو تراس لونكولور ديالي هي اللونيه. الوغ لونكولور ديالي كيف كنتراسيها ديما بحال كنا كنديرو هادي شحال في البلاصه. الوغ نتراس مون لونكولور هكذا وكندور هكذا. فوالا سا سي لونكولور ديالي. الوغ ابارتيغ من هاد لونكولور الجديده ديالي منها غادي نتراسي لا ديكوب راكلون ديالي. الوغ لونكولور غادي نعاودها لكم من اللون الازرق باش تبان لكم مزيان هي هادي. الوغ جو تراس مون لونكولور فوالا وناخد لو راكلون ديالي نديرو في الاول بالقلم بعد نعاودو الوغ من هنا غادي ناخد نفرضو لونكولور نحسب شحال فيها. الوغ بالنسبه لونكولور ديالي شحال جبرت فيها 13 نقدر ندير حتى اكثر. دابا المهم هو دابا ديكو هكذا. دونك غادي ناخد مثلا واحد نهبط من هنا من الراس ديال لونكولور ديالي بواحد 5 سنتيم اي جو تراس مون راكلون غنمشي لو بوين دو شارنيير اللي قلنا قبيله. لو بوين دو شارنيير هو هذا. لو بوين دو شارنيير باش كيبان لكم غادي نهبط شويه. فوالا ها لو بوين دو شارنيير هو هذا. دونك غنمشي من هنا جو تراس لو بوين دو شارنيير لا ديكوب ديالي. دونك غنمشي هكذا فوالا فوالا مشي لو بوين دو شارنيير فوالا. وهنا غادي نمشي لتحت لامونشور ديالي باش يبان لكم. فوالا الوغ هنا خرجنا هنا درنا 27 لو طور دو بواترين هبطنا بثلاثه
درنا 27 سنتيم الدور دو بواترين. من هنا غادي ندير نكمل تخاسرت على دوك براكلون. دونك غندير هكذا نطيقها كومسا غادي نطلع حتى كنوصل فوالا. اي فوالا ها دوك ديالي هي هادي فوالا. جو باس باغ لو بوين دو شارنيير وكنعمل هاد الكوب ديالي هي هادي. الوغ جو لا تراسي اون بلو باش تبان لكم مزيان فوالا. باس باغ لو بوين دو شارنيير وكنتراسي هاد الكوب راكلون ديالي فوالا سي سا. الوغ هانتوما ها هي هادي فوالا انا طالعه بها هكذا حتى الفوق صافي. هاد الكوب راكلون دابا جو تيرمين ليلاغيسمون ديالي. غادي نمشي لو طور دو تاي قلنا نديرو فيه 24 ونص. دونك جو تراس 24 et demi 24 et demi نديرو حتى 25 با بروبليم. نديرو 25 باردون وندير جو تراس لا لين دو كوتي. لا لين دو كوتي هي هادي ها اش باينه تراس لا لين دو كوتي هي هادي. لا لين دو كوتي هي هادي. دونك فوالا سكون الوغ ها ها لو كولور ها دوك براكلو اون بلو. ها لو بوين دو شارنيير هو هذا بيتا. هاني ماشيه لتحت فوالا جوسك هنا حتى هنا. وهذه السرالين دو كوتي هي هذه اللي عندي هنا باش تشوفوها مزيان. صا السرالين دو كوتي هي هذه السرالين دو كوتي. دابا سكو جي في بور لو دوفون غنديرو بور لو دو.